نرقد هنا في الكيلوا، نقول بالك في الليل نسمع قط هكذا، نقول بالك جا بالك، دايرة الامل تاعك شغل هكا. من بعد كي يطلع النهار نقطع على ياس، نقول ما وليدي بعث message 7 ودقيقة لوليد عمته في برج البحري. انا كي بديت نحوس، كي لحقت 9 تاع الليل عيطت لعمته، قلت بالك راح، ماهوش هو ما يخرجش وحده، ما يروحش وحده، يخاف. كي نقول لك منا الظلمة يخاف، هايك عمته كنت حاجة الطوالة تكون ما نديش ليه يخاف. عيطت لعمته، قلت بالك راح لعمته في برج البحري، بالك الطفل ما. عيطت لها قلت لها شوفي شوفي راهي ما كاش. هو نطق وليدها مساميها، قال لها على قداش؟ قلت لها من الزوج مشتوش. وليدها نطق قال لها كيف 7 ودقيقة، بعث لي فيديو. جات عمتو ذاك الصباح كانت عندي، السبت الصباح كانت عندي. تليفون ما عندوش، مانيش عارفه من جاب تليفون. دوكا التليفون هذاك النقطة تاعو، التليفون مش عارفه وين جاب. ما قال لي والو. انا وليدي قال لي انا حنتغدى ونرقد. ماك وموجد روحه، قالوا حافظ، موجد روحه باش يقرا اختبارات الجمعه الخميس. قال لي ماما غدوه نهبطوا البحيره، قلت له ايه. قال لي ماما شديني راني حافظ ولا لا؟ حافظ، موجد روحه القراية كامل، وجد روحه ثاني اذا كدا زعما. قال لي ماما كي تكمل، نهار اللي يكمل الاختبار تروح لعمتي، هذا عمته يفوت عندها. قال لي ماما الجمعة نكمل، قال لي السبت نكون عندها. قلت له موجد ال sac à dos تاعو والله لا موجد ال sac à dos تاعو. ما راحش. نديه انا، ماشي زعما يروح وحده، ما يبوجيش وحده، يخاف. قلت لك ما يبوجيش وحده، هما وليدي يخاف زعما الليل هكا. كيفاش؟ ظلمه. الدار ظلمه من اللي راح، ما عرفت لا الليل لا النهار. البارح العيد ما طقتش نعيط، ما نكذبش عليك، ما نكذبش، ما عرفتش. قلت لك مانيش عارفه كامل كيف راني شغل. نرقد هنا في الكيلو، نقول بالك في الليل نسمع قط هكذا، نقول بالك جا بالك، دايرة الامل تاعك شغل هكا. من بعد كي يطلع النهار نقطع على ياس، نقول ما كاش. الصباح تنوضي؟ شنو نقول لك؟ قلت لك بس ما نسيبوش، ما ضدك شغل هكذا، مخلوعة نجري هكا ما نرقدش. الفجر كي نرقد شوية هكذا نوض شغل مخلوعة، راهو ما نفهمش. كنت عند الباب، هما كاملين يرقدوا، انا كنت عند الباب، نقول بالك دوكا يجي، بالك هذا اللي راه عندهم يطلقوه، بالك تسيبني برا نخرج كاع وحدي في الليل، الزوج تاع الليل 3 نخرج، ما نقول بالك راه نحطوه لهنا وما يجوني كاع الحسابات.